مرحبا، معاكم فاتن. أهلا وسهلا فيكم بوصفة جديدة معي لليوم. رح نعمل مع بعض اليوم خبز بثلاث مكونات فقط. رح نعمله ببذور الكتان، طري ولذيذ وحشو مناسب لجميع الحميات الغذائية، لو كارب وما فيه سكر. فإذا أنتوا أول مرة بتشوفوا قناتي هون، لا تنسوا الاشتراك بالقناة، تفعيل زر الجرس لتوصلكم كل الأطباق القادمة إن شاء الله. بداية رح نبدأ بالمكون الأساسي اللي رح نستخدمه اليوم. رح أستخدم بذور الكتان أو الفلاكسيد. بذور الكتان مستخدماها اليوم هي من بذور كتان اللونهم ذهبي اللي هو الجولدن فلاكسيد. ممكن تستخدموا بذور الكتان العادية وموجودة عندي الوصفة على القناة. رح أترك لكم رابط الوصفة بصندوق الوصف. بداية بذور الكتان لازم تجيبوه فريش، ما تجيبوا بذور الكتان المطحونين لأنه بفقد كتير من قيمته الغذائية. لازم ينطحن فريش وعلى طول نستخدمه. هلا رح أطحنهم بمطحنة القهوة أو بالكافي بلندر لحتى يصيروا عندي ناعمين بهذا القوام اللي أنا شايفينه بالفيديو. للناس اللي ما بتعرف بذور الكتان، هاد هو حبيبات بهذا الشكل. طبعا هم نوعين، اللي بيكون لونه بني وهذا اللونه ذهبي. اللون ذهبي طبعا بيطلع شكل الرغيف أحلى لأنه بيكون جدا لونه حلو. راح أطحنهم لحتى يوصل عندي قوام الخليط أو قوام البذور، يصيروا عندي ناعمين لحتى يطلع عندي الخبز بدون أي تكتلات. هيك صار عندي هلأ كوب واحد من بذور الكتان. طبعا هذا المقدار بيعمل لك تقريبا من 6 ل 7 أرغفة حسب حجم الرغيف اللي انتي رح تعمليه. ببلش أضيف ضفت الكوب بذور الكتان. هلا رح أضيف عليهم معلقة من الملح. أنا بستخدم ملح الهيمالايا، وللمنكهات بتقدروا تضيفوا أي نوع من المنكهات. ممكن تضيفوا اليانسون، الشومر، أو الثوم البودرة أو البصل البودرة. أنا رح أضيف ربع معلقة صغيرة من الأول سبايس. رح يعطيني طعم جدا لذيذ لأنه بيحتوي على جميع السبايس. ورح أضيف رشة بسيطة من الفلفل الأبيض. وطبعا كلهم هاي منكهات انت بتقدري تستغني عنهم، بتقدري تستبدليهم بأي شيء انت حاببتيه. طبعا هلأ لبذور لهاي الوصفة لحتى تطلع معاك الخبز طري ولذيذ لازم تستخدموا مي مغلية كتير. يعني أنا هلأ غليت المي، رح أستخدم تلتين الكوب من المي. إذا هيك المكونات صارت عندي كلها جاهزة. ببلش بسباتشولا أو أي أداة أنت عندك، نبلش نحركهم بهاي الطريقة. طبعا بذور الكتان مثل الشوفان كمان، كل ما حركتيه أكتر رح تبلش تمتص السوائل لأنه هي بتحتوي على كتير غنية كتير بالألياف. كل ما حركتيهم أكتر حتلاحظي إنه الخليط بلش يتقل معاكي ويجمد بهذا القوام. حنضل نستمر بالتحريك بهذا الشكل لحتى تصير عنا عجينة متماسكة. هلا رح نعمل اختبار لحتى تعرفي إنه بذور الكتان مدتهم ممتازة أو خالصة صلاحيتهم. إذا ضليتك تحركي فيهم وما بلشوا يتماسكوا وما يصيروا معاكي مثل الكرة أو مثل العجينة، معناته هيك بيكون عندك بذور الكتان منتهية مدتهم أو مدة صلاحيتهم بدها تنتهي، أو محافظينهم بمكان غير صالح. هلأ مع الاستمرار بالتقليب صار عندي قوام العجينة بهذا القوام. طبعا حتكون عجينة لاصقة، لهيك رح نستخدم البارشنت بيبر بتشكيلهم. طبعا رح نتركهم شوي لحتى يرجعوا يشربوا السائل أكتر. كل ما حتلاحظي كل ما تحركيهم رح يرجعوا يشربوا السائل أكتر. وهلأ بنيجي لطريقة تشكيلهم. أنا هون فرشت قطعة من البارشنت بيبر، رح أقسم العجينة لنصفين وأبلش أرقهم بهذا الشكل. طبعا رح أضيف كمان قطعة من البارشنت بيبر أو ورق الخبز وبحطهم فوقها وببلش أفردهم بالنشابة لحتى يعطيني الرق اللي أنا محتاجه.
طبعا بتقدري تستخدمي إذا ما عندك ورق الخبز أو البارشنت بيبر أي كيس مشمع أو نايلون أو بلاستيك راب، بتقدري تستخدميهم بس لحتى يسهل عليكي الشغل. هلأ بعد ما أنا فردتهم تقريبا مقدار 1 سنتي، رح أبلش أقطعه على شكل رغيف. طبعا الحجم والشكل بتقدري تستخدمي اللي انتي حاببتي. أنا استخدمت هاي غطاية الطنجرة لحتى يعطيني الشكل أو حجم الرغيف اللي أنا بدي إياه. بقصهم بالسكين لحتى يصير عندي شكل دائري متساوي، وكمان شكله ومنظره كتير حلو. هيك صار معي جاهز. طبعا بنشيل الزوائد وبنرجع بنرجعهم لحتى نرجع نشتغل فيهم من جديد. هلأ هيك صار عندي الرغيف جاهز. نيجي لطريقة الخبز. بالنسبة لطريقة الخبز أنا رح أعملهم على الغاز. أنا هون محضرة الصاج أو مقلاية تيفال أو أي، مهم تكون مقلاية غير لاصقة. ضروري جدا تكون مقلايتي حامية قبل ما أحط الرغيف. بنحمل مقلاية كتير كويس، وطبعا لازم تكون جنبي فوطة مطبخ نظيفة لحتى أول ما يطلع من الصاج نحطه على فوطة المطبخ لحتى يحتفظ بطراوته. هلأ باخد الرغيف بهذه الطريقة وبحطهم على الصاج وبفرده وبنبلش نخبزهم. هلأ أول ما نحطه على الغاز طبعا لازم تكون درجة حرارة النار أقل من الوسط. مجرد ما بلش ياخد الفقاعات هاي البيضاء وأقدر أحرك القطعة أو الرغيف بقلبه على طول، وبنشوف كيف طريقة تحميره. مجرد ما حسيتي انه بلش من تحت تقدري تحركي الرغيف بتقلبيه على الوش الثاني وبنبلش لحتى ياخد الاستواء كامل. درجة حرارة النار لازم تكون أقل من الوسط. هذا الخبز، نوعية هاي الخبز مناسبة جدا للناس اللي بيتبعوا حمية الكيتو، للناس اللي بيتبعوا اللو كارب دايت، وكمان لأصحاب اللي عندهم أمراض السكري. الله يحمينا ويحميكم جميعا يا رب. فهلأ بضلني أستمر بالتقليب كمان مرة لحتى أضمن إنه استوى من جوا. حتلاحظي إنه بلشت تطلع فقاعات أو فقاعات من الهواء بقلب الرغيف. بضلني أضغط عليه ضغطات بسيطة لحتى أوزع فقاعات الهواء لكامل الرغيف، وهيك بضمن إنه الرغيف كمان استوى معاي من الداخل. ما تبالغوا بتحميره كتير أو ما تعلوا درجة حرارة النار كتير حتى ما يقسى معاكم. بنستمر بالتقليب لحتى يعطيني اللون اللي بدي إياه، ياخد لون هيك ذهبي خفيف. طبعا بتلاحظوا انه ما شاء الله العجينة كتير طرية، الرغيف معاي كتير طري وكتير جميل، وطعمه كتير طيب طبعا حسب المنكهات اللي انتي بتضيفيها له. هيك صار معي الرغيف جاهز. على طول باخده وبغطيه بفوطة مطبخ نظيفة لحتى أحافظ على حرارته ويضله ما ينشف معي. وبنكمل باقي المقدار بنفس الطريقة ونفس الخطوات. ولهون بيكون خلص معاي الخبز. ما شاء الله جدا طري جدا لذيذ. يا رب تجربوه يعجبكم، عن جد طعمه كتير طيب. فانتظروني بوصفات صحية قادمة إن شاء الله، ويعطيكم ألف عافية.